تجربة جديدة من أحد الأخوات أو من أجمل شمعة مضوية نورة من الشرقية. كانت من أجمل تجاربها إنه صارت تغسل كل شيء تاكله بالهيدروجين بروكسايد، وانتو حتشوفوا هلأ بعيونكم. وهي كمية الأدوية اللي هي بتاخدها على مدار السنين، 25 سنة بتاخد الأدوية، أدوية السكر، الضغط، القلب والمعدة وحموضة المعدة. بس طريقة تغيير حياتها الغذائية ونومها في الليل خلت هذه الأدوية كلها حطتها في الزبالة. ومعكن السيدة نورة، أمنا نورة، أجمل شمعة مضوية. هذا تنبيت القمح، غسلته بالهيدروجين. شوفي كم فيه من الوسخ، شوفون شوفون بعد الهيدروجين عليه. شوفي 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 كيف يبقبق، شوفون كم الجراثيم. هذا قمح بلدي، هذا قمح بلدي، منطقة في السعودية. وهذا الثاني، شوف كيف، شوف بعد الهيدروجين حطيته، شوفون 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 كيف. هذا قمح بلدي. هذا منطقة ثانية، هذا قمح بلدي منطقة ثانية، هذا منطقة وهذا مو منطقة. وهذا قمح، بعدين تقولون لي ما هو قمح، هذا نقعته في هيدروجين. بس شوف الشوايب والوسخ، عشان أحد لا يأكل طحين إلا لما يغسله. شوف هذا منطقة في الجنوب، هذا منطقة في الجنوب، وهذا منطقة في الجنوب، هذا منطقة واحدة وهذا منطقة واحدة. حس ذا إنه فيه بلاوي صدق. حبتها كبيرة وحبتها حلوة وشكلها أنيق، لكن شوفي كيف. شوف شوفي شوفي الدكتورة كيف، شوفي شيء مخيف فعلا، والله شيء مخيف. شوفي كيف يطبخ، كيف يغلي. هذا عشان الهيدروجين، حطيت عليه هيدروجين طلع الشوايب اللي فيه والوسخ. يعني الهيدروجين صح غالي لكن يستاهل فعلا، ما عاد اقدر استغني عنه. شوفوا يا group طيبين، لا أحد ياكل قمح لما يغسله أو يغسله ويجفه أو ينبته، ما يعرف ينبت يجفف على الأقل. هذا هذا ما أدري لسه، ما بس يطبخ كذا، ما أدري هو عشان ما أدري. لا بدأ الكيماوي اللي فيه ثقيل، ما بدأ يعطي نتيجة، ما أدري. هذا اللي من منطقة، هذا اللي من منطقة، هذا وهذا غالي، هذا وهذا من منطقة هو رخيص، يعني الكيلو 4 ريال. هذا هو يعني مصيبة سوداء. هذا اللي من المنطقة، لا ويقول لي عضوي، هذا من الجبال وال ما ادري ايه، هذا من الجبال. ها شوف بناكله يعني. رضى الله عنك يا دارين، الله يحفظك يا دكتورة دارين اللي علمتينا كيف نعيش. فعلا كنا ناس ما نعرف شيء، ما نعرف شيء في الحياة فعلا. نصيحة خواتي واخواني، ما حد ياكل قمح، يغسله بالهيدروجين ويجفف او يغسل وينبت، يعني كل واحد لكن شوف هذا يعني طلع منه بلاوي، طلع منه يقدر بدون تنبيت يجفف على الاقل، ارحم ارحم. هذا أم ايش هذا؟ وشكرا يا دكتورة، شكرا شكرا شكرا، أنا مديونة لك عمري كله.